ونبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد رسولنا. طبعا بالبداية نشكر السيد ابراهيم الزاملي على هاي الدعوة الكريمة اللي دعانا اليوم. يعني ما نقدر نروح غير مكان، بس هذا منتجع شارع المستوصف حي السلام. ونشكر السيد المحافظ واعضاء مجلس المحافظة واعضاء البرلمان والسيد مستشار مكتب رئيس الوزراء. وهذا تشوفوه قدامكم خير من الله، منتجع واطفال، والسيد موجود، سيد ابراهيم، ورحمة من الله. الله انفتح المنتجع مدينة الديوانية، الحي العسكري، شارع المستوصف. اي نعم عزيزي، مثل ما شاهدت، نعم عزيزي، مثل ما شاهدت، افتتاح اكبر منتجع بالشرق الاوسط، مو بس بالعراق، في محافظة الديوانية. مثل ما شاهدتوا هذا المنتجع، نعم انه في محافظة الديوانية، انفتح اليوم. شر البلية ما يضحك، بس شو يقول؟ تستاهلون. ماكو ولي الا علي والريد قائد جعفري. تستاهلون حيل وابو زايد حيل. والله تستاهلون، والله انتم تستاهلون، هذول اللي يحكمونكم والله العظيم تستاهلون واقل من حقكم. هذا ماكو ولي الا علي والري قائد جعفري. نعم حيل ابو زايد. بعد وين؟ بعد.